سلام يا حلوين، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله لازال عليكم كامل يكونوا بخير. الوغ اليوم جيتكم بون نوفيل فيديو ديفيرونت على اللي فاتوا، ماسك فعال و اون بليس طبيعي 100% وفيه نتيجه. فوالا الوغ سيتو انا سيتو ماما سيتو ما سور يوحد لكم لون البشره كو سوسوا في لو فيزاج ولا في لو كور تاعكم والمناطق الداكنه تاني هذوك اللي يكونوا فونسي بلا غير يتكلخسوا مع المداومه. الوغ سيتو انا كي سياوه دارنا قلت بوركوا با ما بارطاجيهش معاكم نفيدكم بيسك هايل. بصح قبل ما تسيوه قبل ما ديروه باغ اكزومبل في لو فيزاج ولا سيوه في اون بيتيت بارتي في الجسم اون سي جامي ما يعلمكمش. الوغ فلنبدا على بركه الله. الوغ يا حلوين، الحاجه الاساسيه اللي تلعب فريمون دور كبير في هذا الماسك، يعني واش راكم تشوفوا كامل ينفع مي كثرتها صابون نضاف، يعني لازم يكون تاع الخيار، لازم كي تشروه ما تشروش حاجه واحده اخرى، اشروه خيار. والحاجه الثانيه القارص، معروف انه يبيض ويكلغسي، يعني كل حاجه تكون داكنه يفتحها يعني. وصابون طبيعي يعني ياخذ ناتيغ تاني بزاف ملح. فوالا الوغ يا حلوين، واش نحتاجو في هذا الماسك؟ نحتاجو صابون نضاف كيما راكم تشوفوا، نحتاجو مغرفه زيت الزيتون، مغرفه تاع العسل، مغرف تاني تاع ياغورت ناتشور، وكيف كيف مغرفه صغيره من اي كريم مرطب عندك يعني، و اون غروند كونتيتي تاع القارص اللي تلعب دور كبير يعني جوغ نعصروه مليح. والحاجه واحده اخرى اللي نسحقوها بيان سور اسكرفاج باش نسكرفجو هذيك الصابون، هذاك لو صابون تاع دور. فوالا ونسحقو بيان سور تبيسي هكا صغير ولا تحطو يعني اي حاجه تقدروا تحطو فيها، خيروا نتوما واش عندكم في لوتو ولا واش يساعدكم. انا خيرت هاد التبيسي يعني باش نكون اليس فيه شويه. الوغ انا دوكا راح نسكرفج هذاك لو صابون، يعني نستعمل توجور على زوج يعني باش ما يقعدليش فريمون يطول لي. جو كي نقسمو على زوج ولي جو واش قلت لكم يعني مغرف تاع كل حاجه مش سكرت تجيني كونتيتي معين، يعني مرفا كي نستعملو في لو فيزاج تاعي قيس استعمال نقولوا 4 فوا انا واختي، تما نتوما ولا كنتو تستعملوه مع لو كور يعني تجيكم 3 فوا 4 فوا، باسكو انا كي نكون راح ندير في لو كور يعني نعاود نجددو. وهذه هي باسكو لو كور قيس ما واش راح ندير دوكا يجي فيه صوصو. هذه هي. الوغ انا راح نكمل نسكرفت. الوغ يا حلوين فوالا لو صابون كي سكرفتو كيفاش خرجت لي لا كونتيتي ديالو. الوغ انا دوكا نخلط معاه كامل واش كنت قلت لكم، مغرف تاع زيت الزيتون، مغرف تاع عسل، مغرف صغيور مغرف ياغورت ناتور، مغرف صغيوره تاع كريم هيدراتونت ولا كريم مرطب اللي عندكم، وندير كامل هاد الحبه تاع القارص لانه يلعب دور كبير. وهاي ديك المغرف اللي قصت بها يعني باش تعرفوا ديروا حسابكم، يعني هاي ديك الديمونسيون تاعها شوفوا نتوما ودوك شوفوا شحال تخرج لي. الوغ نخلطو ونزيد نوريلكم. واسمحوا لي على الصوت هذا تاع فريجيدار كنت كاني في لاكوزين. الوغ يا حلوين ابخي ما خلطت كامل واش وريت لكم واش سكرفشت يعني فوالا هاولي كيفاش يخرج لكم. فوالا لا تيكستور تاعو كيفاش تكون، وتحتفظوا به يعني في الثلاجه باش ديروه وقت ما حبيتو. تقدروا ديروه 2 فوا باغ سيمين يعني. احتفظوا به في اي علبه. انا خيرت هذه عندي هذه فرغه حنحطو فيها ونحطو في الفريزيدار وقت ما حبيت نديرو وسيوه والله ما تندموش لانه النتيجه تاعو من اول استعمال تبان. فوالا كي حطيتو في لابواط لا كونتيتي اللي جاتني فوالا هاي ديك باش تبانكم مليح كنت ميله شويه لابواط هكا. انا ما نحبش ندير غروند كونتيتي باش ما يقعدليش بزاف، ندير قسمه ندير به 2 فوا 3 فوا هكاك باسكو هاد لابواط هي شويه كبيره سبورصا تاع هابط يعني. هدايا راكم تشوفوا فيه نستعملو قيس 2 فوا 3 فوا هكاك وتستعمل معايا اختي يعني بور فيزاج راني نهضر مي بور لو كور توجور قلت لكم نجدد يعني باغ اكزومبل هذا نديرو كامل في لو كور ديالي وجور فيه البركه يشد. فوالا الوغ يا حلوين نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه يعني جميع انسانه شافت ما فيديو نتمنى انك تجربيها لانه نتيجتها سحريه يعني ونجحه 100% ومن اول استعمال. نسيت ما قلت لكمش ثاني جو كي تابليكيوه في لو فيزاج تاعكم ولا في لو كور خلوه حتى ينشف باش تغسلوه، ولا اللي تحب ثاني تقومه يعني كوم ان كوماج كيف
تقدر دير له هكا تاني. هكذا نقول لكم ولا عجبت ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو، ان شاء الله تكون فاتتكم، ان شاء الله ما تكونش كانت ثقيله عليكم. الو ولا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي ابوني وجيموا وتفعلوا الجرس باش يلحقكم الجديد، وهكا راح تدعموني ونقدم لكم افضل، لان القادم اجمل باذن الله سبحانه وتعالى. مازال عندي وصفات واحده اخرى اللي جربتهم انا شخصيا وخرجوا عليا وسوق حاجات طبيعيه ما نخافوهمش. هكذا نقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله. السلام، نحبكم كامل.